سلام البنات، لاباس عليكم؟ عشركم مبروكه ان شاء الله بكل ما كتمناو يا ربي. نتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا رمضان ديالكم على خير وبخير، اموركم كلها مزيانه. صراحه انا توحشتكم بزاف، شحال هادي ما صورت تقريبا هادي شهر ما حطيتش شي فيديو على القناه ديالي. المهم ان شاء الله اليوم بغيت نشارك معكم النهار ديالي في الكوزينه، كيفاش غادي يدوز، تحضيرات ديال الفطور ديالي، تحضيرات ديال العيد. المهم اي حاجه غادي نديرها في النهار ديالي، هذا النهار ان شاء الله غادي نشاركها معكم. بقاو مع الفيديو، كاينين بزاف د الحوايج زوينين وبزاف د الحوايج جدادين. اول حاجه بغيت نشاركها معكم هي واحد التغيير اللي درتو في الكوزينه ديالي. صراحه واحد اللي زوين وعجبني، صراحه شي حاجه زوينه بزاف وكطيح رخيصه. ملي كطلع لك الزليج ديال الكوزينه ديالك فراسك تقدري تبدليه باقل ثمن. هو انني درت هذا البابي ديال 3 دي، صراحه زوين بزاف وكيعطي واحد المنظر غزال للكوزينه. من بعد ان شاء الله غادي نصور لكم لا كوزين كامله كيفاش جات. كما كتشوفوا راه في الصباح كنفيق على كوزينه نقيه. هنا غادي تشوفوا لافابو عندي راه فيه غير واحد المعينات بساطين، وهنا داكشي اللي خاصو يتجبد من الكونجيلاتور على حساب الفطور ان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين دابا، وانا غادي نشارك معكم اي حاجه غادي نديرها. واول حاجه غادي نوجدوها مع بعضياتنا هما فقيق ساعات اللي هما مالحين، اللي ما كيخطاوش الطبله ديال العيد، خصوصا الناس ديال مدينه فاس وصراحه اغلب المغرب كامل. المهم انا غادي نشارك معكم التحضير ديالهم اللي صراحه اي واحد داقهم عندي في الدار كيعجبهم وتيجيو زوينين بزاف وهشاشين واحد الدرجه ما تصوروهاش. مقادير بساطين وانا متاكده انك ما غتخرجي حتى حاجه تشريها مزنقه. انا مازال حتى الان ما كنهبطش نهائيا للحانوت انني نتغدى، فكنقضي بداكشي اللي عندي في الدار. النقطه الثانيه اللي بغيت نشاركها معكم ولكن من بعد ان شاء الله هي غادي تسموني بزاف كنقول لكم ما كنهبطش نتغدى كلشي عندي في الدار وحنا فقط يعني جوج ديال الاشخاص. كيفاش كندير لها؟ بغيت نشارك معكم كيفاش كندير ليها وكيفاش كندبر المصروف ديالي الشهري ان شاء الله. حتى حاجه ما كتخصني لا من ناحيه الحلويات او لا ناحيه ديال اي حاجه كتخصني في الدار ديالي. المهم ان شاء الله خليكم معايا في الفيديو، غادي نمشيو مع التحضير ديال قصات ملحين او لي صابلي سالي. نشارك معكم كيفيه التحضير ديال هاد لي صابلي سالي. المهم انا درت داكشي اللي عندي في الدار يعني باش ما نحتاجش انني نخرج. داغسين عندي هنا جوج مكونات ولكن اصلا هما يعني كيبقاو اختياريين وماشي ضروري. اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي ندير الزبده. هنا نورمالمون كندير 150 غرام حتى ل 250 غرام ديال الزبده، يعني على حساب ربعه نص ربعه. انا كندير نص ربعه. هنا عندي تقريبا جوج معالق كبار ديال الزبده. من بعد غادي نكتب لكم المقادير بالتفصيل في صندوق الوصف ان شاء الله. انا هنا غادي نديرها في هذا البول ديال العجانه، يعني تقدروا تعجنوهم عادي في القصعه ديالكم. هنا غير باش نربح شويه ديال الوقت وصافي. المهم هنا غادي نديرهم في العجانه، غادي ندير لكم جوج معالق كبار ديال الزبده، غادي ندير معاها معلقه كبيره ديال سنيده. يعني ما تسمعوش صابلي سالي وتشوفوا معلقه كبيره سنيده تخلو، بالعكس هي اللي كتعطينا داك التوازن في لي صابلي ما بين المالح والحلو، كتعطي واحد المذاق زوين بزاف بحال هكا. وغادي نزيد عليها كاس لارب، تقريبا كاس ديال زيت البلديه. زيت البلديه البنات هي اللي كتخلي لي صابلي يجيو هشاشين. الا شفتوا ملي كنديروها في البيتزا كتجي لاباط ديال البيتزا هشيشه بزاف. تقريبا انا كاس ما عمرش ديال زيت البلديه. وغادي ندير كاس لاروب ديال زيت السيور، زيت المائده العاديه. هكا معلقه ديال الخل نسيتها ما جبتش، ملقه صغيره ديال الخل. وعندي جوج بيضات. البيضه الاولى غادي نديرو غنديرها كامله، والبيضه الثانيه غادي نديرو
غير الصفر ديالها، ما غاديش نديرو البيض. هكا نغسلها هنايا فشي حاجه، ومن بعد عاد غادي ندوز ندير الصفر هكا كما كتشوفوا. وعندي عندي من بعد باقي الملحه، شويه الزعتر، الهريسه، 3 ديال الفرماجات. نقدروا نزيدو كتر، المهم انا كندير 3 باش كيجيني داك التوازن في الماكله. صراحه غير جربوهم تيجيو زوينين بزاف. انا في الوسط الايام العاديه ما كنبغيهمش يخطاوني في الدار، كيعجبوني. انا من الناس اللي كتعجبني الماكله مالحه بزاف. صافي هنا غادي نديرهم يتخلطوا مزيان. عاد باش غادي نزيد المقادير، باقي المقادير اللي باقي لينا. دابا البنات من بعد ما تخلط ليا المقادير اللي درت في الاول، الفرماج والزبده والبيض والزيت البلديه والروميه ومعلقه ديال السكر، غادي نزيد معلقه صغيره ديال الملحه. هانتوما المهم معلقه صغيره راها ما عامراش بزاف ديال الملحه، لان الفرماج مالح. يعني غادي نديرو الهريسه حتى هي كتعطي الملوحيه. فانا هنا غادي ندير الهريسه، صراحه تيجيو زوينين بالمذاق ديال الهريسه. من بعد الا عندكم الصوجه والموطارد ديروهم، صراحه كيجيو بهم بنان. انا اليوم ما متوفرينش عندي صراحه، كنت ولا نديرهم فيهم، ولكن راجلي مازال ما جاش من الخدمه، ما يمكنليش مخنسناه بلا تيجي بكري. يعني فعليها قلت غادي نديرهم بهادشي اللي عندي. غادي نقص الصوجه والموطارد هاد المره، وصراحه كيجيو زوينين حتى بلا بهم، لان ماشي شي حاجه ضروريه، كيبقاو نكهات منسمه. هنا غادي ندير معلقه ديال معلقه صغيره ديال الزعتر، صراحه ما بقاليش الزعتر، وغندير البيتزا، فما كتعجبنيش صوص طوماط بلا الزعتر، فعليها داكشي اللي بقى ليا فرقته. المهم غادي نحكو مزيان هكايا ما بين يديا. كيعطيوها واحد المذاق ولا اروع. انا كنبغي نديرو في العجينه كامله، يعني ماشي حتى نطرق العجينه وندير غير في النص ونص، لا. صافي بحال هكا. وغادي نبقى نزيد الطحين شويه بشويه. بالنسبه البيضه اللي خليناها فهي باش غادي ندهنو، باش غادي نسوقو لي صابليس عليه من الفوق. صافي هنا غادي نبقى نزيد الطحين شويه بشويه. عندي جوج لاي فوكات يعني 600 غرام، حيت كل زلافه كتاخذ لينا 250 غرام، يعني 250 غرام و 250 غرام كيعطيونا 500، وكنزيدو كاس ديال العنبه اللي كيكمل لينا 600 غرام. المهم ها هو الطحين ديالي، غادي نبقى نزيد شويه بشويه وهي كتعجن ليا، ونرجع معكم من بعد ما تعجن العجينه. العجينه تعجنات. المهم انا غادي نوريكم لا تيكستور ديالها اللي خاصها تكون عليها. المهم بحال هكا، بحال العجينه الصابلي، ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه. المهم تكون العجينه لاطاط، تكون رطبه شي شويه. صافي غنخليها ترتاح واحد شويه، ومن بعد غادي نديرها معكم. غادي غير نجمعها هكايا بحال هكا كما شفتوا، وغادي نخليها ترتاح غير واحد شويه، وغادي نرجع باش نخدمها معكم ان شاء الله. وصلنا للمرحله ما قبل الاخيره، يعني ما قبل الطياب. غادي نشارك معكم باش غادي نزين انا لي صابليصه ديالي على حسب شنو عندي في داري بطبيعه الحال. حتى واحد ما يكلف على راسو، خصوصا حنا في هذه المرحله هذه. يعني الانسان اغلبيه ما كيخرجش. انا دابا راه غنكمل 3 شهور ما خرجتش من الدار. المهم دابا عندي هنايا شويه ديال السانوش كنبقى ليا من واحد المره كنت صايبت بهم نيت لي صابليصه لي، وكنديرو في المملحات. المهم هادشي اللي بقى ليا انا غادي نخدم به. وهنا عندي فرماج حمر، هما كيجي بهم زوين بزاف، كيدي واحد البنه غزاله. صافي هادو باش غادي ندير تقريبا 3 ديال الشكيلات. واحد غنديرو بالسانوج، واحد بفرماج حمر، واحد غنديرو سامبل، وهادو هما القطعات اللي غادي ندير. صافي المهم نتوما ديروا داكشي اللي عندكم في الدار. حتى ما عندكمش القطعات خذوا غير جراره ديال الشباكيه ولا غير موس وديروهم على اشكال طوليه وصافي. وهذا هو البيض اللي خلينا قبيله. صافي دابا غادي نبداو بالعجينه، غادي نطبقوها ان شاء الله بالله كما كنخدموا صابلي عادي جدا.
وصافي. وانا معكم ساليت ثلاثه الاولاد هنتها ودرت لها الساندويتش كما كتشوفوا. يعني لاباط اللي بيضه درت لها ساندويتش بالكحل باش تبان. وهنايا هذوك اللي درت لهم التحميره درت لهم الفرماج احمر عاوتاني باش يبانوا العكس ديالهم. هادشي اللي كاين. غنخشي هذا بالفران ونكمل الزينه اللاطه الثانيه. البنات من بعد ما ساليت لي صابلي ودخلتهم الفران غادي نوجد معكم واحد العجينه اللي غادي ندير بها جوج ديال الحوايج بيتزا و فطائر معمرين. اول حاجه غادي نبدا بها هي انني غادي ندير الطحين تقريبا كيلو ديال الطحين. المهم عينكم ميزانكم حيت انا كنت كنخدم بهم جوج ديال الحوايج. المهم غادي ندير الطحين هنا عندي، تقدروا تعبروا باش ما بغيتو. المهم عينكم ميزانكم. انا تقريبا هنا درت 4 ديال الزلايف ديال الطحين مع زلافه ديال الفينو. ما غاديش ندير هادشي كامل حيت جاتني كونتيتي كبيره. حنا غير جوج ديال الناس صراحه ما بقيتش كنبغي ندير بزاف حيت بعض المرات كتطلع الحاجه في الراس وكتديري حاجه واحده اخرى وكتضيع هادشي اللي كنتي دايره من قبل. صافي غادي ندير غير هذا القياس هذا. المهم غير هادشي الخير والبركه. غادي نجيب الفينو تقريبا الزلافه ديال الفينو غندير خماره حمراء ربعة ديال المعالق كبار ديال الحليب بودر. الا ما عندكمش الحليب بودر عجنوها بالحليب. حتى الا ما عندكمش الحليب بودر ولا الحليب عجنوها بالمداسير غادي تجيكم مزيان، غتجي مزيانه. المهم انا درت 4 المعالق ديال الحليب برا، كاس الا ربع ديال زيت العود والملحه على حسب الذوق على حسب العجينه كذلك الكميه. وشويه ديال السكر ضروري باش كيعطينا ديك الحموريه وكيعطينا حتى داك التوازن ما بين الملح والحلو. ضروري منه واحد المعلقه هكا كما شفتوا ما عمرش. وغادي نعجنها بالمدافع. قبل ما غادي نعجنها غادي نديرها في العجانه تخلطوا هاد النواشف مع زيت العود ومن بعد غادي نزيد لها المدافع شويه بشويه تتجمع ليا العجينه ديالي ونتلاقاو من بعد. دابا البنات درت العجينه ديالي ترتاح. ها هي نغطيتها بواحد المنديل ها هي ترتاح. وفي نفس الوقت كما قلت لكم في نفس الوقت ديجا راني كنصايب الحشوه. صراحه قلعت ليا في راسي اي حاجه عندها علاقه بالخضره وهذا، فقلت هاد النهار غادي ندير الحشوه فقط بالبصله والكفته والفرماج بالزيتون وغير البركه. صافي داكشي طلع لي في راسي صراحه بزاف. درت شويه ديال البصله مع الزيت وشويه ديال الماء فاش غادي يطيب. ومن بعد من غادي يطيب غنزيد لها طريه ونزيد الكفته وها هي وجدات شويه ديال الزيتون حتى
وهنايا راني مازال ما شلت لي العشاء، شويه ديال الصدر ديال الدجاج طحنته في الهاشوار هو باش غادي نعمر ان شاء الله البيتزا. وهنايا غادي نوريكم لي صابلي. نشوف ها هما كما شفتوا، كنت انا خدامه بزوين هكا مذهب صراحه. تيجيو زوينين. المهم هاد التمر مازال ما ذقتهمش، ولكن هانتوما كيجيو شاشين بزاف، تيجيو زوينين صراحه. نتمنى انكم تجربوهم، انا متاكده انهم غادي يعجبوكم. لاطه ثانيه مازال في الخضر وها انا معكم. والحاجه المهمه ان اي حاجه خدمنا بها كما شفتوا، انا بحال ما عنديش الروينه في الكوزينه، بحال راني ما كنتش كنخدم فيها، يعني كلشي معن. اي حاجه خدمت بها الا انني كنردها كما كتشوفوا. صافي هنا مخليه غير داكشي لاصوص طوماط دي بيتزا عندي ديجا واجده طايبه. هنا الكفته اللي غادي نخدم بها، وهنا هادشي باش غادي نصايب ان شاء الله العسل ديالنا اليوم. بقاو معايا وتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا واحد العسل غزال بزاف. المهم هذا هو النهار ديالي، هذا هو نهار الكوزينه اللي دخلتكم معايا فيه الكوزينتي. المهم خليكم معايا، مازال بزاف ديال الحوايج غادي تشوفوهم معايا ان شاء الله. البنات انا طلقت العجينه صافي، طلقتها غادي نديرها على شكل مربع باش نوريكم باش تجيني مقاده هكا. نحاول باش تجيكم نبين لكم شنو كندير بحال هكا. غادي نقاد العجينه. البنات ما خاصهاش تكون غليظه، خاصها تكون رقيقه لانها غادي تبقى تذوب لينا، يعني الا ذوبلات وهي غليظه ما غاديش تجي الفطيره مزيانه. هنا غادي نقسمها، انا غنديرهم غير صغيورين. غادي نقسم هذا المستطيل عندي على 3 كذلك من هنا. بحال هكا. غادي نجيب الحشوه اللي صايب قلت لكم فقط بالبصله والكفته والزيتون. غادي ندير واحد المعلقه بحال هكا، نجيبها طويله وندور بحال هكا. وهذا الشيء اللي عندي هنايا غادي نقطعو بحال هكا. ما غاديش ما نوصلوش حتى لافان ديال العجينه بحال هكا وهكا بيان. و كندير لها بحال شكل كرواسون كتجي بحال هكا. المهم كتغيروا شويه المنظر ماشي حاجه معتادين عليها. غنعاود نخدم معكم وحده اخرى سهله بزاف. المهم انا درتهم صغيورين، نتوما تقدروا ديروهم كبارين. الحشوه ما خاصهاش تجي كثيره بزاف باش ما تخرجش، انا هذه راني كتبت فيها صافي. ونضربو. المهم ما نوصلوش غير للتالي صافي. ونكملوا الدوره بحال هكا ونديروا لها هكا على شكل هلال. كتجي بحال الكرواسون. ونحطوها في لاطه، من بعد ندهنوها بالبيض ونرشوا عليها شويه الفرماج كما وصافي. نسيت الفرماج لداخل الحشوه. المهم انا قلتها لكم دابا. والعجينه قبل راني قلت لكم درت فيها معلقه صغيره ديال الخميره معجونه ديال العجينه ديال الخبز. المهم انا غادي نكمل الفطائر ديالي بالتمر ونرجعوا نشوفوا الشكل النهائي ديالو. وصافي كنقطعوه بحال هكايا. ما كياخذش معايا الوقت. هاد صراحه هاد الحامضه ديال الجريره ديال الميمه غادي طوبخ المرا. المهم كنسيبها شويه. هذا ما كان مهم. دابا غادي ناخذ الليمون، غادي ندير هادشي صافي. غادي ندير الليمون ومن بعد غندير هاد القشر اللي نقيتو اللي ما حكيتو ديال الحامض.
ضروري نحيدو العظومه باش ما يعطيوناش المروره في العسل. غادي نعمر غير نص ديال القياس. هانتوما معايا غتشوفوا كيفاش غنصايبو. غادي انا كنخدم هذا الميكسور، نتوما المهم خدموا مولينكس. المهم من بعد ما تطحن مزيان غادي نزيد الماء، تقريبا كنديروا اطار ربع ديال الماء في هذه الكونتيتي هذه اللي عطيتكم. صافي غادي نجيب واحد الفانيليا بالصفايه وواحد طراب هكا ديالنا، غادي نخوي هكا. غادي نعاود نجيب واحد المعلقه نرد هاد الشيء وغادي نزيد له نص لتر ديال الماء. قبيله درنا ايطو، دابا غادي نزيد نص لتر وغادي نعاود نخلط. صافي غنعاود نصفيه. صراحه حتى هكا شي مناسبه انيفرسير ولا هذا كيجي زوين بزاف. دابا عاد غادي نزيد السكر. هو كيبغي سنينه بزاف لان راكم عارفين الحمر. المهم كل واحد يدير السكر على حسب الذوق ديالو. بغيتش تهلا صافي غادي ندير السكر. المهم تقريبا واحد 8 ديال المعالق كبارين ونخلط مزيان غير هكا باش يدخل لنا السكر العسل وصافي. وغادي نديرو في القرعه ديال التقديم وكيكون واجد عندي عصير صراحه كيجي بنين بزاف. جربوه، انا متاكده انه غادي يعجبكم ان شاء الله. فوالا البنات واخيرا ساليت باش الفطور. المهم غنشارك معكم داكشي اللي بديت نوجد اليوم. قبلوا عليا، نتمنى ان شاء الله انكم تجربوا هاد الوصفات اللي شاركت معكم اليوم ان شاء الله وتكونوا استفدتوا شويه من الفيديو ديالي. المهم انا غنشارك معكم الطبيله، خليكم معايا. هنا لي ميني بيتزا اللي صايبت معكم. بالنسبه للحشوه ديال الدجاج والفرماج الاحمر الزيتون وصافي. يعني بيتزا عاديه اللي راني ما شاركتش معكم ملي كنت كنوجدها. غير هي واحد لاصوص كنديرها باش كتجي بنينه وكتجي عامره. هي لاصوص كنخلط معها سواء كنت غنديرها بالطون سواء بحال اليوم بالكفته ديال الدجاج. كنخلط نص ديال داك العماره يعني الكفته او الطون كنديرها مع لاصوص والفرماج احمر وكنعمر بها وعاد كنزيد الكفته وكنزيد الفرماج من مور يعني من مور العماره اللي هي لاصوص والدجاج. صافي هادشي اللي كاين. هذا السلو اللي ديجا حتى هو كنت شاركته معكم وحطيته في القناه. حطيته هذا النهار غير عشوائيا ما زوقته ما والو. هادو اللي صافي اللي شاركت معكم هذيك الفرماج الاحمر وهذه بالسانوش. هادو واحد الحليوات دابا نحطهم حتى هما دابا نشارك معكم. صراحه كيعطيو طاقه زوينه للذات. المهم كويرات باللوز ومغلفين بالشكلاط. صافي انا درت بهم 3 ديال الشكيلات كما كتشوفوا. صافي المهم هاك هزت الطبله
المهم بحال هكا. وهادو هما الفطائر اللي درت بهذا الشكل هذا، وهادو الفطائر اللي على شكل كرواسون. المهم راه ماشي محروقين، غير محمرين بزاف، حيت انا درت البيض درت معاه شويه ديال التحميره. وكيعطيك هذا اللون هذا، راه الكاميرا كيبينهم انهم محروقين ولكن راهم غير محمرين وصافي. هذه الشبكيله هذه ديجا اقترحتها معكم. نسيت ما حطيتش التمر، المهم نمشي نجيبو. وصافي هذا العسل اللي شاركت معكم، كنتمنى انكم تجربوه صراحه، كيجي غزال بزاف، رائع. صافي هذه هي التطبيله ديالي بكل بساطه. انا والزوج ديالي حنا غير جوج ديال الناس، يعني صافي هادشي اللي درت اليوم. الله يجعل البركه. المهم كل نهار كنحاول نوع وندير شي حاجه جديده صافي. ومهم نتمنى انكم تكون عجبتكم الفيديو ديال اليوم. الى اللقاء، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده مع وصفات جديد ونصائح جديده ان شاء الله. خليكم على خير.